النادي الاهلي. المباراة كانت صعبة، انتهت 1-0 اكيد. اول 10 دقائق صار عندي التواء بالكاحل طق، ما اعرف. باكر راح اتواجد بالنادي النجمة ومع الدكتور ونشوف شنو الحالة. حبيبي، الحمد لله، يعني كنت اساعد الفريق، بس كانت المباراة مؤذية على الفريق، يعني خسرنا 5-1. هو الهدف جميل الحمد لله، بس كان ما بي فايده الصراحه، يعني خسارة مؤذية صارت لنا. يعني لو كان صالحنا تعادل وفزنا اكيد اني افرح جدا، بس من خسرنا 5-1 يعني ما صار بطعم يعني كلش عالي. ايه، يعني انت اليوم راح اسولف وياك واقعيا، يعني اليوم اذا تلعب ضد الهلال او الاهلي او الاتحاد او النصر او القادسية او الاندية الكبرى، اكو فروقات، يعني اذا كان لاعبين او ماديا او كجمهور، صح لو لا؟ فروقات يعني من السما للقاع. الاندية الفوق لهم مكونات، يعني شو يحتاجون يوفروا لهم.